بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أن تكلمنا في الحلقتين اللتين خلتا عن ضرورة وجود الإله بالنسبة للعقل، وعن ضرورة وجود الأنبياء أيضا بالنسبة للعقل. ماذا نعني بالضرورة؟ قلنا إن العقل معناها أي أن العقل إذا فكر ونظر وتأمل فإنه سيصل إلى أنه لابد أن يكون هناك صانع لهذا الكون، وكذلك العقل إذا تدبر وتفكر فلابد أن يصل إلى أن هذا الصانع لهذا الكون لابد أن يرسل إلينا رسالة أو أن يرسل إلينا منهجا نسير عليه. اليوم نتكلم عن قضية جديدة. طيب، هذا الصانع الذي لابد أن يرسل إلينا رسالة، ونحن الآن في سلسلة الإسلام للمبتدئين. هذا الصانع الذي سيرسل إلينا رسالة مع أحد الناس يقدمها لنا. ما هو الدليل بالنسبة لي أنا كإنسان على أن هذا الرجل الذي يقول أنا رسول من عند الله، ما الدليل على أن هذا الإنسان صادق؟ ما الدليل على أنه حينما ادعى النبوة كان صادقا؟ الدليل هو عند المسلمين ما يعرف بقضية المعجزة، أي أن الله سبحانه وتعالى إذا أرسل إلينا رسولا فهذا الرسول أو هذا النبي يأتي فيقول: أيها البشر، أتتني رسالة من عند الله سبحانه وتعالى وأنا رسول من الله إليكم. يسأله البشر عن الدليل، فما هو الدليل؟ الدليل هو المعجزة كما قلت لحضراتكم. معنى المعجزة هي الأمر الخارق للعادة. يعني إيه؟ يعني أمر لم نعتد على رؤيته. الأمر الخارق للعادة الذي يظهره الله على يد مدعي النبوة تصديقا لدعواه. هذا الأمر الذي يظهره الله على يد مدعي النبوة لتصديق دعوى النبوة يكون مقترنا بالتحدي. يعني إيه مقترنا بالتحدي؟ يعني أن هذا النبي يتحدى الناس أن يفعل أحد منهم مثل هذه المعجزة، ويكون مقرونا بعدم المعارضة. ما معنى عدم المعارضة؟ يعني أنه لن يستطيع أي بشر أن يأتي بمثل هذه المعجزة التي جاء بها النبي. إذن تعريف المعجزة عند المسلمين هي أمر خارق للعادة يظهره الله على يد مدعي النبوة تصديقا لدعواه، يعني من أجل تصديق دعواه، مقرونا بالتحدي، يعني النبي يتحدى بهذه المعجزة الناس مع عدم إمكان المعارضة، يعني مع فشل الناس أو فشل الآخرين أن يأتوا بمثل هذه المعجزة. إذن عند المسلمين إذا أرسل الله رسولا أو أرسل الله نبيا فإن هذا النبي أو هذا الرسول يأتي ويقول لهم أنا رسول من عند الله، وأمارة صدقي هي اقتران دعوتي أو رسالتي بهذه المعجزة. ومن هنا أعطانا الله عز وجل أو أعطانا صانع الكون أمارة أو دليلا نستطيع التعرف من خلاله على الأنبياء الصادقين من الذين يكذبون ويدعون النبوة كذبا. طيب، إذا فهمنا هذه القضية هناك أمر مهم لابد أن ننبه عليه. ما معنى قولنا في المعجزة هي أمر خارق للعادة؟ هذه قضية مهمة جدا، أرجوكم انتبهوا لها معي جيدا. ما معنى أن المعجزة أمر خارق للعادة؟ العادة هي الأمور التي جرت بها سنن الكون وتعودنا عليها. مثلا تعودنا على أن الإنسان يسير على الأرض ولا يرتفع ويمشي مثلا على الهواء. تعودنا أن الإنسان لا يتنفس تحت الماء. تعودنا على أن الإنسان لا يستطيع السير على قدميه فوق ظهر الماء. هكذا هذا المقصود بالعادة. تعودنا أن الحجر يبقى حجرا لا ينقلب مثلا ذهبا أو حديدا. هذه هي العادة. ما الفرق بين العادة والعقل؟ وانتبهوا، فنحن في المعجزات الإسلام يأتينا بما يخرق العادة أو بما يكون غير مألوف للعادة، لكن الإسلام لا يأتينا بما يخرق العقل أو بما يناقض العقل أو بما يضاد العقل. الإسلام يعتمد على التواؤم مع العقل.
إذا المعجزة ليست أمرا خارقا للعقل، لكنها أمر خارق للعادة، أي للأمور المألوفة المشاهدة. فإذا جاء النبي مثلا وقال سألناه ما هي معجزتك؟ قال إن معجزتي أو إن الدليل على صدق رسالتي أن 1+1=3. نقول له أنت كاذب وأنت لست نبيا، لأن هذا الأمر يناقض العقل. فإذا كنت قد جئتني برسالة، هذه الرسالة تناقض العقل، فكيف تريد من عقلي أن يقتنع برسالتك؟ إذن فكرة مناقضة العقل لا يمكن أن تأتي بها المعجزة، وأي نبي يقوم أو أي دين يقوم على فكرة معجزة تناقض العقل هذا كذب، وهذا الدين مزيف، وهذا النبي مزيف وكذاب وليس نبيا من عند الله. إذن ننتبه إلى هذا الفرق بين ما يخرق العقل وما يخرق العادة. ما يخرق العقل مثلا كأن يأتي نبي فيقول الدليل على نبوتي أنني موجود في مصر وموجود في أمريكا في نفس الوقت، أنا نفس الذات ونفس الشخص بذاتي وبعيني وبحقيقتي موجود في هذين المكانين في آن واحد. هنا نقول له هذا أمر لا يستوعبه العقل، لأن الشيء لا يكون في مكانين، والشيء لا يكون موجودا ومعدوما في نفس الوقت. هذه أمور منطقية بديهية قررها الفلاسفة من زمان وأقاموا عليها الأدلة. إذا أردت التوسع في هذه الأمور عليك بالرجوع لعلم المنطق والفلسفة، ستجد الأدلة أو التدليل على صدق هذا الكلام. مثلا إذا جاء نبي وقال إن أمارة نبوتي أنني أكبر من أبي، نقول له كيف ذلك؟ يقول أنا مولود أو موجود قبل أبي، يعني أنا مثلا اسمي عبد الله فأقول أنا نبي وموجود قبل أن يوجد أبي رشدي. هذا كلام مناقض للعقل لا يمكن أن نقبله، ليس مناقضا للعادة. إذن لو كان مناقضا أو لو كان غريبا على العادة ممكن نقبله، لكن إذا كان ضد العقل لا يمكن أن نقبل هذه النبوة. لذلك النبوات أو الدين دوما يتواءم مع العقل ولا يكون ضد العقل. إذا جاء مثلا نبي من الأنبياء وزعم شيئا فقال مثلا إن معجزتي أن ينقلب هذا الحجر إلى ذهب، هل هذا الأمر يناقض العقل أم هو ضد العادة؟ هو غريب على العادة، هو غريب على العادة لكنه لا يناقض العقل. لماذا؟ لأن العقل يعلم أن هذا الحجر مكون من جزيئيات، وهذه الجزئيات أو الجزيئيات الجزيء مكون من ذرات، وقد تتغير الخواص الكيميائية لها فينقلب الشيء إلى شيء آخر. كنا منذ 200 سنة تقريبا لا يمكن أن نصدق أنني أستطيع أن قطعة الحديد الموبايل هذا الهاتف التليفون أستطيع أن أرى منه ما يحدث في النصف الآخر من الكرة الأرضية. ولو أن إنسانا زعم هذا الأمر وقتها لقلنا له أنت تقول كلاما فارغا، الحديد لا يمكن أن يجعلنا نرى هذا الأمر. لكن اليوم توصلنا بالأسباب إلى أن الحديد يجعلنا نرى هذا الأمر. هذا هو المراد بالمعجزة، أنها الأمور الخارقة للعادة. المعجزة تقفز على الأسباب، تتجاوز الأسباب. استغرقنا 200 سنة حتى نصل إلى هذا الهاتف الذي يستطيع أن يرينا ما يحدث في نصف الكرة الآخر ونحن في أماكننا. المعجزة أن تجعل هذا الأمر يحدث بدون هذه الأسباب وبدون النظر في البحث العلمي وبدون التجارب. المعجزة تأتي بالشيء بدون أسبابه. إذن نفهم الفرق بين المعجزة وبين الأمر المخالف للعقل. الأمر المخالف للعقل لا يمكن أن يأتي به الدين. الأمر الغريب على العادة هو الذي يمكن أن يأتي معجزة. فإذا ما رأيت نبيا يدعي أو أتى بمعجزات هي مخالفة أو مناقضة للعقل فهذا ليس نبيا. إذا ما رأيت نبيا يأتي بمعجزات هي غريبة على العادة هذا يمكن أن يكون نبيا. لماذا؟ لأن المعجزة لا يمكن أن تخرق العقل، لأن العقل هو الأداة التي صنعها الصانع حتى نستطيع أن نستقبل بها رسالته ونبيه ومعجزة هذا النبي. فإذا أتاني هذا النبي بمعجزة هي ضد عقلي أصلا،
إذا كيف يمكنني أن أؤمن بهذه الرسالة بعقلي وقد جاء هذا النبي بشيء يضاد عقلي؟ أرجو أن تكون القضية قد وضحت إليكم، وضح لكم الفرق بين ما يخرق العادة وهو الذي يمكن أن يكون معجزة، وبين ما يخرق العقل وهو الذي لا يمكن أن يأتي به الدين ولا يمكن أن نقبله كمعجزة. وأشوفكم على خير إن شاء الله تعالى.